انظر، ها هي سيارة أجرة. سنستقلها. هل تعجبك؟ تعجبني جدا السيارات القديمة. إنها كلاسيكية. هل تستطيع أن تنقلنا إلى هافانا القديمة؟ مرحبا. نعم. نعم، هذا شيء رائع. La situación con el transporte público en Cuba. الوضع صعب جدا مع وسائل النقل العامة، ولهذا تساعدنا سيارات التاكسي. El rescate llegan los taxis. قبل بضعة أشهر أضرب سائقو التاكسي احتجاجا على الإجراءات التي اتخذتها الحكومة. تكمن المشكلة في أن الرواتب التي نتقاضاها ليست كبيرة، هذا في حين أن أشخاصا كثيرين يعتقدون أن خدمتنا باهظة الثمن. وهل تلاحظ زيادة في عدد السياح الأمريكيين؟ أتدرين؟ قبيل مجيء أوباما وبعد حين من مغادرته كان هناك تدفق سياح حقيقي من أمريكا، لأن ذلك كان بالنسبة إليهم أمرا جديدا. لكن دونالد ترامب اتخذ إجراءات جديدة وفرض عقوبات جديدة وتوقف عمليا قدوم السياح من أمريكا. شكرا. إذن ما الذي ستفعله فيما بعد؟ آمل أن أجد غرفة لي هنا لأستقر فيها. علي تحذيرك من غلاء هذا الفندق. لا أعتقد أنه غال جدا. أنا واثقة من أنك ستنعم بنوم هانئ وترتاح بعد السفر. بالتوفيق. وأنت ماذا ستفعلين؟ سأتمشى إلى مبنى الكابيتول الذي يجري ترميمه. أود أن أعرف ما إذا كانوا سيفتتحونه قريبا. هذا أول فندق من فئة 5 نجوم في كوبا. لقد افتتح بهدف جذب السياح الأجانب من أوروبا في المقام الأول. إنه يقع في قلب وسط مدينة هافانا القديمة، ما يمنحه أفضلية معينة. نحن سعداء بالجميع. كوبا بلد آمن جدا. لقد جئت أنت من أوروبا. نحن نسير باطمئنان في الشوارع هنا لأننا نشعر بالأمان التام. أي أن كوبا أكثر أمنا من أوروبا. انظر إلى ما يحدث في السنوات الأخيرة في أوروبا. إن شيئا من هذا لا يحدث في كوبا، لذا يمكن القول أن كوبا آمنة. ما هي أغلى غرفة موجودة في فندقكم؟ جناح اللوكس الرئاسي. السعر يتوقف على الموسم، وقد يصل إيجار هذا الجناح إلى 5000 5000 ماذا؟ دولار أم يورو في الليلة؟ نعم. وكم يبلغ إيجار أرخص غرفة؟ إيجار الغرف العادية إذا كانت تطل على المدينة يبلغ قرابة 390. لقد تم الحفاظ هنا على تاريخ المبنى الذي كان مدرسة في السابق. في قاعة القبو يوجد حتى جزء من جدار قلعة هافانا. تبين أن المكان الشاغر الوحيد هو الجناح الرئاسي الذي قد يصل إيجاره إلى 5000 دولار في الليلة الواحدة. لقاء 5000 دولار سيكون تحت تصرفكم أثاث حديث، حمامات فاخرة حقيقية، غرفة نوم توفر لكم الراحة بالدرجة الأولى، وأعمال فنية في كل غرفة من غرف الجناح. نحن الآن موجودون في أشهر مكان في العاصمة الكوبية. يقترب ترميم مبنى الكابيتول الكوبي من نهايته، وقريبا سيفتح أبوابه للزوار. مرحبا يا أوتومارو، كيف الحال؟ شكرا لأنك سمحت لنا بالدخول. نحن أول من يرى كل ذلك. ما زالت سقالات العمل في البناء منصوبة. كم من الوقت مر على الترميم؟ 4 سنوات. إنني أعمل هنا منذ 4 سنوات. لقد بدأنا من الطابق الثالث حيث توجد قاعات الجمعية الوطنية. كم تكلف عملية الترميم الشاملة؟ كلفت فيما مضى قرابة 20 مليونا. كان ذلك عام 1999 والآن تكلف أكثر بكثير. أكثر من 20 مليون دولار؟ نعم.
فالأمر يحتاج إلى كثير من المواد المستوردة ويجب إعادة كل شيء إلى ما كان عليه في السابق. لقد فهمت بعد تجوالي في ممرات وقاعات هذا المبنى الرمزي أي دور كبير لعبه في مصير كوبا التاريخي، وكم يشعر المرء بالسعادة حين يدرك أن دور الكابيتول سيكون مهما كذلك في المستقبل. أينما نظرت ترى رافعات، صقالات بناء وعمالا يكدحون من دون توقف تقريبا. بدأت مدينة هافانا تتجدد مع قدوم استثمارات جديدة، وبات من الهام الحفاظ على النمط الفريد للمدينة. يقال أن إبداع الكوبيين لا يعرف الحدود. سنذهب الآن إلى أحد الأماكن الأكثر إثارة وشهرة من بين الأماكن التي افتتحت في هافانا في السنوات الأخيرة. مرحباً. طاب يومك. كيف حالك؟ أهلا وسهلا. لقد أصبح هذا المكان ذا شعبية وشهرة. نعم، خبر مفرح. أود أن ألقي نظرة على المطبخ حيث لا يدخل الضيوف لكي أشاهد كيف تعدون هذه الأطباق الشهية والمفيدة والجميلة. هيا تعالي، سأقودك إلى هناك. تفوح رائحة ذكية. نعم، هذا من ميزات الخضروات، فهي تعبق برائحة طيبة. في هافانا هناك العديد من المطاعم الخاصة. القطاع السياحي غدا مصدرا لرفد الميزانية الوطنية في كوبا. مرحبا، أقترح أن نذهب لتناول الطعام، أنا جائع. مرحبا، وماذا تود أن تأكل؟ شيئا من المطبخ الكوبي. ما رأيك في الذهاب إلى المطعم الذي ذهب إليه باراك أوباما لدى زيارته إلى كوبا؟ باراك أوباما؟ تسعدني هذه الفكرة. أين يقع المطعم؟ في وسط هافانا. هيا نلتقي بعد 20 دقيقة. موافق، إلى اللقاء. إلى اللقاء. مرحبا. مرحبا. هذا هو المكان المقصود. في مطعم سان كريستوبال أفضل قائمة طعام في هافانا. لقد زار هذا المطعم عدد من رؤساء الدول وكذلك عدد من النجوم والموسيقيين الأمريكيين. قررنا أن نتحدث إلى صاحب المطعم عن هذه الشهرة. ما أدهشني هو أن المطعم أصبح مشهورا رغم أنه افتتح منذ 7 سنوات فحسب. تم افتتاح هذا المطعم بعد السماح للأجانب بالاستثمار في كوبا عام 2010. لقد حالفنا الحظ، ولا سيما أن 9 رؤساء زاروا هذا المطعم. جاء إلينا العديد من المشاهير أمثال بيونسي، روبرت بلانت، مايك جاجر، وكذلك فرقة بون جوفي. استقبلنا العديد من الضيوف المشهورين بمن فيهم الشخصيات الثقافية. لا شك من أن كثيرا من الأسئلة وجهت إليك عن زيارة أوباما، ولكن ما الذي علق بذهنك أكثر من غيره في ذلك اليوم؟ نحن لم نتوقع زيارة الرئيس. في البداية تم حجز المطعم لرئيس غرفة التجارة الأمريكية، لكننا في النتيجة رأينا رئيس الولايات المتحدة الأمريكية مع أسرته والكثيرين من كبار المسؤولين. شكرا يا كارلوس، كان الحديث معك ممتعا. سعيد جدا بالتعرف إليكما. استمتعا كما يجب بوقتكما وشعورا كأنكما في بيتكما.
amor vuelve a nacer tarde o temprano. Enseña